الوبن كاف السعال الديكي أو يسمونه بيرتوسز. بيرتوسز أو وبن كاف، يعني التسميتين ماشية ما عندنا مشكلة. هذا bacterial disease affect infants and children، وحتى الأدلت ممكن يصير بيهم. فهو acute respiratory tract infection، يعتبر acute respiratory tract infection، وقديم جدا قديم، من سنة 1670. واحد عالم اسمه سيدنهام استخدم كلمة برتوسز. كلمة برتوسز معناها انتينس كف، القحة القوية، القحة اللي يشق البلعوم، انتينس كف، سماها برتوسز سنة 1670 عندما كان العرب نائمين. زين، 1670 ما ايش عندنا احنا، يجينا واحد يقول لي حضارة 7000 سنة. زين، بعدين استخدموا الوبن كاف. المهم، هاي سببها بكتيريا. هذه البكتيريا اسمها بورديتيلا بيرتوسز. وكو بكتيريا أضعف منها شوية أقل يسموها بورديتيلا بارا بيرتوسز. وكو وحدة كلش ضعيفة بالأنيمالز، تجي من الأنيمالز اسمها بورديتيلا برونكي سيبتيكا، من الكاوز أكثر شيء، من الأبقار، من الجاموس. بس الكومن والمور انفيزيف والكلش فيريولنت هي البورديتيلا بيرتوسز، تقل بورديتيلا بارا بيرتوسز. هذا يجي مرات ان epidemics، يعني تجي موج. أذكر قبل 5 سنين تقريبا او 6 سنين احنا ما كان عندنا بواسط بيرتوسز. زين، فزوار الامام الحسين عليه السلام اللي يجون من العماره مثلا، ابعد من العماره، يفوتون على الكوت، وين يروحون؟ يروحون يعبرون منا، يتجمعون مثلا، يباتون محطه كانوا بالبتار. البتار هاي اللي جاي من العمانيه، اللي ذولا اهل الجاموس والابقار واللبن. زين، فبوقتها ذول يباتون بالبيوت ليله يعني، اوفر كراود، الناس تتجمع وشي. فمرات يجيبون وياهم اطفال، ومرات هم كرياس للبرتوسز. فصارت حالات مال برتوسز، بدأت بالبتار. صيحنا نبهنا يا معودين ترى راح ينتشر. والله بدأت حالات بسيطة بالبتار، بس ما حد كان يشخصها من البداية. قلنا لهم هذا برتوسز يا اوبن كاف. انتشر انتشار فظيع من البتار. كل الكوت صارت موبوءة، كل الكوت صارت موبوءة. يعني ماكو شارع ما بيه اوبن كاف برتوسز بذاك الوقت. يعني آلاف الحالات صارت، وش قد ماتوا بيها كل شوية، يصير نيمونيا يموتون، وبالذات بالأطفال الصغار بالشهر والشهرين. زين، فهو مرات يجي انه epidemics، بس هو يعني endemic all over the year. يعني وكمان بالعالم. يعني 60 مليون بالسنة ينصابون بالعالم. 60 مليون شخص بالعالم ينصابون، نص مليون يموتون بالسنة بالعالم. نص مليون يموتون بالبرتوسيس. أرقام مخيفة مرعبة يعني 60 مليون إصابة، نص مليون وأكثر من نص مليون وفاة بالبرتوسيس بالعالم هسه. زين، ف leading cause of death يعتبر in children below 14 years of age. بس من اجى الفاكسين قلت، يعني هسه الحالات ورا الفاكسينيشن قلت. قبل كانت شي توصل الاعداد يعني. البرتوسيس هو extremely contagious، extremely contagious، معدي بدرجة يعني يوصل 100%. إذا واحد susceptible، يعني إذا طفل ما مصاب وقعد يم طفل مصاب بالبرتوسيس، أخذ له إما ساعة ساعتين، راح يلقف منه حي على الصلاة يصير بيه برتوسيس، إذا ذاك ما مصاب أو susceptible ما ماخذ فاكسين. وهو عن طريق الايروزل دروبلت ينتقل. وكل ما المسافة أقرب كل ما طبعا ينتقل أكثر. هاي مسافة شلون هسه مسافة الكورونا، المتر والمترين معدية، وكل ما تبعد كل ما تكون سيف أكثر شوية. وهي هاي فاستيديوس، يعني ما تعيش هواي فترة طويلة بوردة الليل، تموت بالحرارة والشي. فيراد لها كلوز كونتاكت، ويعني مرات اكو سوبر كلينيكال انفكشن كلش هواية، اللي ذولا الماخذين دوزز مال فاكسين والبريفيوس انفكتد اندفيدوال يصير سب كلينيكال. بس ممكن الادلتس اللي هم عندهم كاف، عندهم بورتيلا بالفاركس مالتهم بالنيزو فاركس،
ينقلوها للأطفال يكون هم source of spreading of the disease. Neither natural disease nor vaccination provides complete or lifelong immunity against reinfection or disease. يعني لا الفاكسين يعطينا 100% ولا الناتشورال ديزيز يعطينا 100% بروتكشن، بس على الأقل إذا ينصاب مرة ثانية يكون مايلد أو سب كلينيكال، ويكون ما يكون مثل الإصابة الأولى اللي هي تكون كلش تخوف. البرتوسيس أو لوبن كاف، هاي البرتوسيس البوردتيلا برتوسيس بها توكسين يسمونه بي تي برتوسيس توكسين، يعتبره هو الميجر فيرولنت بروتين، ميجر فيرولنت بروتين. فيصير يعني خربطة بالإميون سيستم، يصير تلوج ذا توكسين ذا ريسبيراتوري تراكت، دي عمليات اللوكال ابيثيليال دامج، يسوي ريسبيراتوري سيمبتومز. يعني حسب الايج نقسمها، وبها 3 ستيجز الحقيقة. كلينيكال بيكتشر تتقسم إلى 3 ستيجز، يعني كاتارال ستيج وباراكسيزمال ستيج وكونفالسنت ستيج. الكاتارال ستيج من اسمها كاتارال يعني من يعني upper respiratory depression يجون 1 إلى 2 weeks هاي تاخذ. هاي تبدي gradually، طبعا الانكيوبيشن بيريد مالته من 3 إلى 12 يوم. انكيوبيشن بيريد ممكن ورا 3 أيام ممكن يبين ورا ما نعده، وممكن 12 يوم الله يبين. هاي الكاتارال ستيج مشكلة، يعني صعب واحد يشخص بها البرتوسيس، ما تجي على البال. يبدي نيزل كونجستشن، راني نوز، لو جريد فيفر، سنيزنج يعطس، لاكريميشن عيون الدمع، كونجكتيفال سفيوجن يعني مثل الكونجكتيفايتس عينه تحمر. بعدين يصير فد مايلد كاف. يعني هاي الكاتارال ستيج 1 الى 2 ويكس هي نن سبيسيفيك سيمبتومز، يعني فلو لايك لنا سب ريسبيراتوري انفكشن تاخذ لها 1 الى 2 ويكس. بعدين من تبدا الباروكسيزمال ستيج اللي تاخذ لها 2 الى 6 ويكس. هاي الباروكسيزمال ستيج من اسمها باروكسيزم يعني اتاكس، فهاي تاخذ لها 2 الى 6 ويكس. تبدي كف دراي انترميتنت ريتاتيف كف. بعدين وراها ممكن يصير اتاك مال برتوز، يعني من يقح للطفل القحة تشكل تشلب فد 15 وحده 20 وحده ورا اللخ، يقح الى ان يصير دسكي او ساينوز. ومرات بالاطفال الصغار ذولا اللي بالشهر والشهرين ما يصير عندهم تيبيكال ووب، يعني يصير عندهم فوميتنج بوستوسيف فوميتنج يتنقون، بينما ممكن يصيرون ابنيا ممكن يروح بيها. الاطفال الاكبر اللي عندهم اللارynx والتركية ويل ديفلوب يصير عندهم ووب، يعني شو يقح هسه انا خاف اسويها خاف اختنق، فيجي يقح يعني بعدين وراها بالاخير هالشكل. فهذا الديك، صوت الديك، سعال الديكي، قحة مستمرة تلزمه تنفض نفض 15 20 قحة وراها هذا بالسعال الديكي. ذولا الصغار كلش ما عندهم هاي الصوت، ما يصير عندهم مؤوب، فممكن يصير فوميتنج بوستوسيف فوميتنج، يعني ما بعد القحة، ومرات ينتهون بأبنية يروحون بيها. فهاي هالقد ما يصير يعني يصير the patient is exhausted, poor feeding, vomiting, dehydrated، صار عندهم مشاكل. بس نرجع الكومبليكيشنز اللي تصير هسه ورا ما خلص كلينيكال فيتشر، هاي تطول 2 الى 6 ويكس، وهي بخلال هاي الفترة ممكن يشخص واضح البرتوسيس. بعدين تبدا الكونفالسنت ستيج اللي هم تاخذ لها في 2 ويكس. بالكونفالسنت ستيج مرحلة الاستشفاء أو النقاهة، يعني number, severity, duration of episodes start to decrease، يقل عدد المرات القحة. طبعا بتوين اتاكس تشوفوا هذا ما في شيء، من تلزم القحة تشوفه يصير ازرق ويختنق، من تروح من الاتاك مالت الكف تشوفه طبيعي ما في شيء، يرضع وقاعد ولا متنق ولا شيء. بس من تلزمه تقول معقولة هاي شنو؟ زين. فبتوين اتاكس the child may be normal اصلا، normal between attacks، بس من يلزم الاتاك نصمت ابوه. ف هنا بالكونفالسنت ستيج تبدي النمبر يقل مال الاتاكس، سيفيريتي تقل، ديوريشن مال الاتاك يقل، فمعناه دخل بالكونفالسنت ستيج. زين. فاهم شيء احنا نعرف انه
ان هاي يدخلون بهيج ستيجز بيها هواي كومبليكيشنز تصير. كومبليكيشنز تصير يعني هذا من يقح قحة قوية ممكن يصير أبنية، ممكن يصير انتراكينال هيموريج، ممكن يصير ريكرنت بيستاكسس خشمة يطق دم هالقد ما البريشر يصعد، ممكن يصير عندهم هرنية، امبلايكال هرنية، نيجوانال هرنية، ركتال برولابس ممكن يصير عنده، يصير عندهم سبكوتينس بليدنج، يصير عندهم pulmonary هيموريج يعني هذا طبعا فيتال إذا صار، أو سي ان اس هيموريج يصير عندهم، يصير عندهم سب كونجكتيفال هيموريج يجيك عينه حمراء نزف بالكونجكتيفا، زين بليدنج وقطعه حمراء بداخل العين سب كونجكتيفال هيموريج. كل هذا بسبب الريبيتد كف اللي يسوي ريزد بريشر ويسوي رابشر بالسمول فاسكوليتشر او سمول فيسلز ويسوي لنا هاي المشاكل. زين ولا ما عندهم بليدنج تندنسي هم، بس هاي كله من الريز بريشر يعني ما يصير عندهم هم ثرومبوسايتوبينيا ما له علاقه مو شغله بليدنج يعني بليدنج تندنسي لا، هذا rupture of vessels due to high pressure. ابنية يصيرون من الهايبوكسيا، فيت ممكن يصيرون كونفولشن يعني سي ان اس هايبوكسيا وفيت كونفولشن وكوما، فكلش هواي كومبليكيشنز. اوتايتس ممكن يصيرون سكندري بكتيريا نيمونيا، ممكن ماي بورتيلا سيلف واذر مايكرو اورجانيزم ممكن يصيرون نيمونيا، واذا صارت نيمونيا بعد دك شغلته بعد تحت يصيرون. شلون نشخصهم؟ كلينيكال دايجنوسيس. البرتوسيس هو كلينيكال دايجنوسيس هيستوري والستيجز يعني بدا بكدارال ستيج وروان الى 2 ويكس دخل بالباروكسيمال ستيج يشخص هذا برتوسيس. شغلتين ممكن نسوي تشيس اكس راي، تشيس اكس راي ممكن تطلع نورمال ممكن تطلع اوباسيتي اللي هي فيري هايلر اللي يسموها جراوند جلاس اوباسيتي. جراوند جلاس شنو؟ فيري هايلر. سامعين قبل ذول النظارات يسمونها نظارات شعب بطل او شعب استكان، قبل كانت يسوون عليها مثل الصناعة كانت مو مثل هسه متقدمة يعني هسه القلاصات ما شاء الله انواع واشكال وكلها رفيعة وخفيفة نادر ما نشوف هسه استكان او قلاص بيت شعب يعني ثخين. قبل لا شعب استكان شعب بطل شعب قلاص يعني ثك النظارات مال قبل تتذكرون لو واحد قصر 4 5 درجات النظارة ثقيلة ما تنشال وكانها صدق شعب استكان هالمتنها يعني بيام قبل. فاللي عندهم هسه اجداد قدام معتزين بيها ضامنين يعني نظارات ما قبل، بس لا عالم تطور النظاره كلش خفيفه الاستكان والاغراض صارت اشياء واحد يعد بيوميه يبدل يعني يجيب سيف. زين لما صناعه تطورت كل شيء دخلنا بالنانو تكنولوجي بعد وين. زين فهاي هيك تشبه شعب الاستكان تشبه شعب البطل مال البيبسي. جراوند جلاس اوباسيتي فيري هايلر ميلي، او ممكن مرات نشوف تلكتسز يعني كولابس ومرات نشوف باتش مال نيمونيا سكندري بكتيريا نيمونيا صايره سكندري تو بيرتوسز، ممكن نشوف باتش اوف نيمونيا يعني لوبر او برونكو نيمونيا مو شرط يعني. وبعد نشوف نسوي كومبليت بلاد كاونت شو راح يطلع لنا؟ راح يطلع لنا لوكوسايتوسيس هي كبكتيريا انفكشن نتوقع انه يصير لوكوسايتوسيس، بس هنا شو يطلع لنا؟ predominance of lymphocytes مو نيوتروفيل، يعني من النادر انه بكتيريا انفكشن وبيها الليمفوسايتس هي بريدوميننت. طبعا وش قد توصل يمكن 50,000 الوايت بي سي كاونت توصل لل 100,000 يعني مثل اللوكيميا. يعني انت من واحد يسوي هسه كومبليت بلاد كاونت يطلع الوايت بي سي مالته 60 70,000 شو يصير بيه؟ يرعب صح لو لا؟ شيء مخيف يعني الوايت بي سي كاونت مالتك الابر نورمال هي 11 وانت طالع لك فوق ال 50 شو يصير بيك يعني؟ بعد ما تنام الليل. فانت الاهل من يسوون كومبليت بلاد كاونت ويجيهم يعني 30 40 50 60 الف شيء مرعب يعني. بس احنا نسوي ديفرنشيال شو يطلع؟ يطلع بريدومينس اوف ليمفوسايت. زين شلون نعرف هاي الليمفوسايت؟ هي ديو تو بيرتوسيس لو فايرال، احنا بالفايرال هم يصير ليمفوسايت بريدومينس مرات مثل بانفكشيوس مونيكلوسيس هم يوصل 30 40 50 الف الوايت بي سي كاونت وهم بريدومينس اوف ليمفوسايت. زين هاي شو اختارينا؟ هاي فايرال لو بيرتوسيس كوبن كف. شلون نميز؟ نميز بشغله بسيطه. شلون؟ نروح نشباوع على السلايد نشوف الشيب شكل هذه الليمفوسايت شنو شكلها. النورمال ليمفوسايت تكون راوندد وسمول، بينما بالفيرال شو تصير
اميبك شيب لارج ومالتي نيوكليتد شكلها يختلف يعني مو نورمال. بالبرتوسز الكاونت يزيد هواية بس يبقى الشيب نورمال. فنورمال شيب ليمفوسايت لارج نمبر بس نورمال ليمفوسايت اللي هي سمول راوندد. بينما بالفيرال لا، مستحيل نشوفها راوندد. فشو يكتبوها؟ يكتبون اتيبيكال. اتيبيكال ليمفوسايت يعطونا نسبة هالقد 25 30%. ينطونا نسبة للمختبر الهيماتولوجي من يقرا السلايد يكتب لي اتيبيكال ليمفوسايت وهالقد نسبة. هاي جوز وذ فايرال. بينما هنا يقول لي الليمفوسايتوسيس مثلا 90% بس كاتب لي سمول راوندد نورمال شيب ليمفوسايت. هاي تمشي الاوبن كف. زين. فهاي هنا الدايجنوستس نعتمد على الكلينيكال بيكتشر، على الكومبليت بلاد كاونت، وعلى التشيست اكس راي. زين. فهاي يسموها بتر فلاي ابيرنس. البريهار انفتريس بتر فلاي ابيرنس مثل يعني الجناح الخفاش. مرات يطلع نيموثوراكس، مرات نيمو ميديستاينم، ومرات نشوف تيلكتسس كولاكس، ومرات نشوف سكندري بكتيريا نيومونيا. فهواي نادر مروا على البي سي ار، يعني ناخذ البي سي ار مثل نيزو فرنجيال سواب اوش وندز بي سي ار. فهاي بس فور انه يعني مو روتين. يعني هاي يستخدموها لاغراض البحوث يعني العلمية، شيء نتأكد 100%. فماكو واحد يعني هو بنكفر راح اسوي له بي سي ار يكلف له 80 $90 على شنو يعني. ايه اكو سيرولوجي مرات يعني انتي بوديز اجينست اي جي جي يقيسون للبرتوسز يعني ممكن كونفيرماتيف اي جي جي. بس الاي جي والاي جي ام نوت ريلايبل. اي جي جي ممكن يصير. التريتمنت احنا عندنا جولز اوف تريتمنت، اهداف. شنو هي التريتمنت؟ اولا we should try to limit the number of paroxysms، نقلل the number of paroxysms. اثنين to observe the severity of the cough، يعني واحدة من الجولز اوف تريتمنت observe the severity of cough. بعد to provide assistance when necessary، يعني واحد عنده poor feeding لازم نحاول نعطيه feeding تمام. and to maximize nutrition rest and recovery without sequelae. اهم شيء خو ما ننتظر يصير هذا عنده سي ان اس بليدنج، لو يصير عنده هرنيا ابصورته وهرنيا بالنجوانيال ريجن ويصير عنده ركتال برولابس، هذا حطمته يعني دمرته بعد شغله. فهذا يعني المفروض احنا ما ننتظر يصير complications. we should treat as early as possible حتى اولا to lessen the severity of the disease. والايم الاهم هو to prevent the spread of the disease in the community. لان من تعالج yearly راح بعد ماكو spreading of infection تقل بهوايه، لانه يصير وباء، يصير شلون هسه الكوفيد 19 يصير epidemic يعني. زين. ف ايش ننطيهم ذولا عادة؟ هم يعني بكتيريال ديزيز، فلازم نستخدم انتي بايوتكس هنا. فشو نستخدم الحقيقة؟ نستخدم الماكرولايد اللي هو منو؟ اللي هو الازيثرومايسين. الازيثرومايسين او الكلاريثرومايسين او الاريثرومايسين. drug of choice for بورديتيلا بيرتوسيس هم الماكرولايد، الازيثرومايسين، الكلاريثرومايسين والاريثرومايسين. فهاي نعطيها for at least 5 days. طبعا اذا حسب السيفيريتي، اذا واحد عنده secondary bacterial pneumonia يحتاج admission to the hospital ويحتاج parenteral antibiotics ويا الماكرولايد لازم. يعني واحد عنده recurrent apneic attack عمره شهر شهرين وعنده pertussis وعنده recurrent apneic attack وما مشي بس على azithromycin، هذا يحتاج admission واكسجين وانترافينوس فلويد ونوقف الفيدنج مالته for a few days ونخلي الابنيه مونيتر، نخلي الانكوبيتر والراقبه والبلس اوكسيميتر منعوفه دائما مربوط على ايده، نقيس الاكسجين ساتوريشن. ف according to the case يعني اكو complicated case و uncomplicated case. complicated case should be admitted to the hospital، يعني should be managed بالintensive care unit احتمال يحتاج،
او بالجنرال وورد اذا يتحمل وياها اوبزرفيشن والتريتمنت اوف كومبليكيشنز. اما اذا سمبل كيس هو بس ووبن كاف وما عنده شيء، يعني لا صاير عنده ابنيه ولا صاير عنده فيت ولا صاير عنده وما عنده سيفير هايبوكسيا، نشوف البلس اوكسيمتر مالته فوق ال 92 وفيدنج ويل، كان بي تريتد از ان اوت بيشنت ات هوم. ننطي الماكرولايد وهو الازيثرومايسين ات هوم ونسوي له فولو اب ونشوف يعني يحتاجون ايزوليشن ذولا نعزلهم لو ما نعزلهم. زين اي نعم يحتاجون. شكيت لازم 5 days after initiation of macrolide. زين كل الناس اللي يجون يمه لازم يلبسون ماسكات وجلوفز، ويعني الستاف والتشايلد كير جيفر ياهو اللي يعتني بأمه ببيته اي واحد يمه. اذا هو بالمدرسة لازم ما يروح مدرسة الى ورا 5 ايام بعد استخدام الماكرولايد يلا يروح مدرسة. لازم الكل حتى الملامسين لازم ياخذون ماكرولايد for 5 days حتى الملامسين. فهنا الايزوليشن از امبورتنت، لازم ينعزل، ما يصير نجيبه نحطه بنص ردها هو بنكف ويقحل بنص ردها ويعدي لي كل المرضى النايمين، واحد جايني على انيميا، واحد على جاسترونترايتس، واحد شيء اخلي بصفه واحد وبنكف، يعني كارثه هاي. المفروض ايزوليشن نسوي لهم ايزوليشن at least 5 days after initiation of macrolide treatment. والهاوس هاوس هولد كونتاكت والهوسبيتال كونتاكت كلهم اللي giving care for the baby should receive prophylaxis هماتين for 5 days. ويعني وهو بالنسبة لطالب مدرسة هناك تكليف إجازة إجبارية at least 5 days أسبوع دراسي. زين اكو بريفنشن اصلا هو بريفنتبل ديزيز. شلون؟ باي فاكسين، يا فاكسين دي تي بي ديفتيريا تيتانوس بيرتوزيس فاكسين اللي نطب عمره شهرين و4 اشهر و6 شهور، هاي الجرعه الاولى والثانيه والثالثه. وكل الجرعه المنشطه الاولى الفيرست بوستر دوز بالسنتين ونص، والجرعه المنشطه الثانيه اللي هي سكند بوستر دوز between 4 الى 6 years before school entry. فهي توتال 5 doses series of vaccination والدي تي بي هي 5 دوزز، 3 منهن اساسيه فيرست سكند ثيرد دوز، والفيرست بوستر والسكند بوستر، المنشطه الاولى والمنشطه الثانيه بالاعمار 2 4 6 months وسنتين ونص و4 to 6 years. هذا البريفنشن، هذا يعطينا تقريبا 95% بروتكشن اذا كمل السيريز. زين تبقى ذول حتى اذا ينصابون تصير مايل او كلينيكال ديزيز. زين اكو سؤال على الوبن كاف والبرتوسيس. في الوبن كاف والبرتوسيس هو السعال الديكي عادة disease of infants and young children، ممكن يصير بالأعمار الأكبر إذا مصابين سابقا ومعرضين. سببه جرام نيجاتيف باسيلس اللي اسمها بورتوديلا بيرتوسيس، واكو رير البورتيلا بارا بيرتوسيس والبورتوديلا برونكيسبتيكا اقل. هو ايروزل دروبلت انفكشن ينتقل يعني بالرذاذ. فالكوبيشن بيريد بتوين 3 to 12 days انقسمه الى 3 stages من يصير الديزيز: كاتارال ستيج، باروكسيمال ستيج، وكونفالسنت ستيج. الكاتارال اللي هي فلو لايك النس مايلد برسبكتيف انفكشن، ورا 2 ويكس ممكن يصير باروكسيمال ستيج اللي هي كف انكريزنج سيفيريتي ومتجين باروكسيزمز وتشلب، وفولود باي ووب بالاولدر تشيلدرين، وباليانج انفانتس there is no whoop ممكن يصير بوست فوميتنج. والكونفالسنت ستيج اللي يبدي بها يقلل النمبر اوف باروكسيزمز، الديوريشن اوف باروكسيزم سيفيريتي تبدا تقل فيدخل بالكونفالسنت ستيج. بها واي complications due to increased pressure by coughing، فنكريز abdominal pressure ونكريز CNS pressure، يسوي فيت، يسوي brain hypoxia، يسوي يعني كوما، يسوي CNS bleeding، يسوي subconjunctival hemorrhage، hernia، pneumothorax، pneumodestinum، يصير يعني subcutaneous bleeding، هواي rectal prolapse، هواي اشياء.
عشرات الكومبليكيشنز ممكن تصير. ممكن complicated by secondary bacterial infection like pneumonia or otitis media. الدايجنوز هو كلينيكال، ونسوي تشيست اكس راي، نشوف البتر فلاي بري هايلاند انفلتريت الجراوند جلاس ابيرنس، او ممكن نشوف بالوايت بلاد سيل كاونت نشوف الليوكوسايتوسيس with the predominance of lymphocytes توصل من 15,000 إلى يمكن 100,000 توصل سيلز بير كيوبيك مليمتر. predominance of lymphocytes اللي هي normal shape lymphocytes ما تشبه الفيرال اللي ذيك الاتيبيكال lymphocyte. التريتمنت هي طبعا نخلي بايزوليشن، لازم the patient should be kept in isolation for at least 5 days after initiation of treatment. والدراج اوف تشويس هو الماكرولايز اللي هو الازيثرومايسين والكلاريثرومايسين والإريثرومايسين، ويعني for 5 days مرات مدتها 7 days. prevention by فاكسين اللي هو الدي بي تي ديفتريا تيتانوس بيرتوسيس فاكسين اللي حسب الريجيم بالعراقي نعطيه بالسكند والفورث والسكس مانثs 3 دوزز. بعدين 2 بوستر دوزز، البوستر فيرست بوستر دوز بالسنتين ونص، والسكند بوستر دوز between 4 to 6 years. زين. اكو سؤال استفسار شيء على الاوبن كاف؟